ما يمكنش هاد المسلسلات في المغرب ما كيساليوش. من بعد داك المسلسل ديال ندى حسي ونزار اللي كان طويل، جا مسلسل اخر. وفي هاد الفيديو الدراري غنلخص لكم هاد المسلسل كامل. تستافدي من فرس النهر اللي هو ولد الشينويه. شي حوايج زوين، يمكن كلشي خاصو يتبدل حيت الذوق ديالها هي اوروبي. قالت لهم حريوده ماما ال shooting وال shopping. راه هذاك راه ماشي عرس، راه ماشي ضريب الصداق، ما حتى شي حاجه. اوكي، اول حاجة غادي نعطيكم الفكرة العامة ديال المسلسل، داكشي ديال القراية وديال القراءه. anyway، نعطيكم بعد الممثلين اللي شادين الادوار الرئيسيه. كاينه حريوده، كاين رضا ولد الشينويه، كاينه ايه ديك التيك توكيه، وكاين امين. هادو هما ربعه العناصر اللي هما اللي بارزين في هاد القصة بزاف. اوكي، دابا بغيتكم تركزوا معايا مزيان، خدموا دماغكم بغيتو تفهموا القصه. القصة راه معقدة بزاف، هادشي راه هربوا في المسلسلات. سمعوا معايا مزيان. كاينه حريوده، حريوده اللي موت ندى حسي، هذا المسلسل القديم. anyway، نساو ندى حسي، خليكم مع حريوده. حريوده مشات كانت مخطوبه مع رضا ولد الشينويه. ها ملي كانت مخطوبه كانت نايضه عاوتاني داك ال plan ديال واش كذوب بصح واش كذوب بصح. ما المهم نقولوا حنا كانت بصح، ولكن هذيك الخطبة ما كملاتش حيتاش في الاخر صافي ما بقاوش فاهمين، وناض داك المسلسل ديال ردي لي هازي واللعيبات. بنادم راه كان متبع ديك الساعه. لا انتم ما نخافش عليكم، متبعين. من وراها صافي تفرقوا. شنو غادي يبان؟ غادي يبقى ولد الشينويه، غادي تمشي حريوده وغادي يجي ايه ديك التيك توكيه، غادي تجي وغادي تخطب. هذا هو حاليا القصة فين واصله دابا. كاين دابا رضا ولد الشينويه وايه في الخطبه. حد دابا مفهوم كلشي مزيان. غادي تنوض، ممكن نوضوا عاوتاني الشائعات كيف ديما. رضا ولد الشينويه ديما فين ما كتخطب راه غير كذوب داكشي، كلشي كيقول عليا الهضره. من ورا ما غادي تنوض هاد اللعيبة غيتخطبوا اللعيبات، غادي تنوض حريودو غادي تخرج في واحد البرنامج وتقول لكم بلي هذاك الشيء غير كذوب. دابا اصلا هذاك الشيء كله تمثيل. شنو غنستافد منك؟ انا بالنسبة ليا ما غتستافدي مني، انا ما غتستافدي من فريق الشتا، ما غتستافدي من فرس النهر اللي هو ولد الشينويه. اذا كتبقاو علينا عب. كنبقى حنا عا بالهضره. غتفرجي فيا فريق الشتا ملي كتقولي انا عندي الدواسه. انا حبيبه ديالي ما عندي تيك توك غنتعرى للسواعده يصيفطوا ليا. واو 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 واو، calme calme اختي، شوية عليك شويه. وفين غتسكني؟ في دارو. في دار رضا. وكاين الاثاث كله غيتبدل. علاش؟ كلشي غيتبدل. ما عجبكش؟ من الباب حتى الكوزينه، عنده الكوزينة هي الاخرى، من الباب حتى الكوزينة كلشي غيتبدل، حيت داك الاثاث راه مفروش بالطوق ديال ال ex ديالو، ديال خطيبته الاولى. وما عجبكش الذوق ديالها؟ علاش؟ خاص كلشي يتبدل. علاش واخا الذوق ديالها؟ كاين شي حوايج زوينين، يمكن كلشي خاصو يتبدل حيت الذوق ديالها هي اوروبي. نيري نيري نيري، اش قالت على حريوده؟ ما رضيتش انا في بلاصتك، ما رضيتش. كون كنت تكون مشيت بركة من التمثيل ديالكم. واش ما كتعياوش؟ ما كتعياوش؟ حتى هو حيت لان الا ذوقها عروبي ça veut dire que الاختيار ديال رضا انه اختار واحد الانسانة اللي ذوقها عروبي، واللي كيفاش اختارك انت؟ اذا عنده نفس عجبني هذا السؤال هذا، سيروا شوفوا ايه باش تجاوب. الذوق. لا، ما عندوش نفس الذوق، طبعا ما عندوش نفس الذوق، حيت انا كنبقى la classe. هيا السؤال راه هاك وانتي كتجاوبي هاك اختي. هي راه سولتك قالت لك باللي راه عنده ذوق عروبي، يعني اختارك انت، يعني انت عروبيه. لك تقولي لا انا classe، لا ماشي نفس. كبيضه، قولي لنا واش هذا الزواج اللي دار ولد الفلبينيه مع فريخة الشتا واش صح او كذوب؟ وانا من هنا جيت كنقول لكم او ديال الكبيدات ديالي، راه هذاك راه ماشي عرس، راه ماشي ضريب الصداق، ما حتى شي حاجه. دابا الشرح ديال هذا الفيديو اللي شفتو دابا، هي حريوده طلبوها les fans ديالها، جاو عندها في privé: كديره؟ بخير؟ لاباس؟ الله يحفظك قولي لينا ولد الشينويه واش بصح خطب هذيك خيتي؟ الله يحفظك كتبي عاودي لينا، دير لنا فيديو، الله يحفظك الله يحفظك. وديك سميتها حريوده حيت كتبغي les fans ديالها، حيت كتموت على les fans ديالها، قالت لا والو غادي ندير فيديو وغادي نشرح ليهم. انا نشرح ليهم، يعني كون ما كانوش les fans كاع ما كانتش غدير فيديو. سي المونتاج الله يحفظك دوز لي ايه شنو كتقول في هذه الهضرة اللي قالت حريوده. ويلي كتضحكني. صافي خالتي حريوده، والله تغير ما صافي ما نبقاش نجبدك، والله ما نعاود نجبدك انا صافي. قولي اللي بغيتي، قولي عليا انا كنبان كبر منك، قولي عليا واخا انا صغر من بنتك، واخا طلعت خايبة وما طاحش عليا السر. وكي بغيتي يطيح عليا السر وهذا shooting، ويلي راه shooting. كي بغيتي يطيح عليا السر فيه؟ مالو عرس ديال بصح؟ ما يتزوجش ديال بصح، راه shooting، جلسه تصوير فقط. انا ماما مسكينه راه ما قارياش وعارف كتعرف شنو هو ال shooting وشنو هو ال shopping. ديتي له shopping كدير بالعالي زعما. لا، واش طلع المشاهدات؟ سمعت واحد اللعيبة قالتها في الاخر، عاود عاود تسمع. لا، واش طلع المشاهدات؟ طلع المشاهدات، طلع المشاهدات. خلاصة القول، هاد الفيلم كامل والسيناريوهات كاملين دايرين على هاد اللعيبة اللي قالت مشاهده. راه هذا هو ال plan، يعني شي كيقول على شي وشي كيقول على شي، وما اصلا من تحت هادشي كامل راه مفاهمين. تكون في بالكم راه فاهمين مع بعضياتهم، يعني كون ما كانوش فاهمين يقدروا يدعوا بعضياتهم. هما راه مفاهمين دابا وهما دايرين هادشي على ود هادشي. هو عنده مشاكل في راسو. نقدر نقول، ما بغيتش نقولها ولكن نقدر نقول هو كيتعصب بزاف، مريض بالاعصاب، فانا ما نقدرش نتحملو وصافي تفارقنا. كان كيبغي يتحكم فيك؟ تفارقوا خوت. ماشي كيتحكم فيا، كيبغي يبين شخصيته قوى من شخصيتي، ولكن انا ما كاينش واحد شخصيته قوى من شخصيتي. okay، هنا داوي على ال ex ديالها، داوي على داك الدري اللي قلت لكم في الاول امين. هو ماشي مغربي، فهو كاوري وجابتو يمكن سلم، ما عرفتش القصة بالضبط على هذا ال plan هذا. anyway، نخلي واحد هنا، المهم تخاصمات معاه، نكمل. من شخصيتي. انت شخصيتك قويه؟ بزاف. كتبغي تكوني الامر الناهي؟ yeah. مع رضا شكون الامر الناهي؟ فعلي هذا سؤال. نقدروا نخليو داكشي privé. لا، هو دابا حنا ماشي privé. دابا انت بعدا انت في ال social media كلشي كتبينيه للناس، غادي نجيو لهذه القضية ونخليوها privé؟ لا، ما يمكنش. شكون الامر يعني الناهي؟ انا ورضا. انا كيجيب لي الله رضا. كلشي. لا لا، كيجيب لي الله رضا عنده واحد الشخصية قوية من شخصيتك. لا لا. ها كيجيب لك الله. لا، كيبان لي بانه هو حاكمك. حاكمني؟ اها. انا ما كاينش شي حد كيحكمني. هذه المذيعة قالت لها في الاول، قالت لها لا، نخليو داكشي privé. هذه قالت لها انا كيبان ليا بلي هو شخصيته قوة من شخصيتك، باش تخليها هي تدوي تقول لها شنو لا زعما هي راه ذكية، زعما لا انا شخصيتي. هاد الفيديو اللي شفتو دابا عنده تفسير واحد، هي كانوا باغيين يمثلوا علينا، ولكن كيفاش؟ واش حصلوا؟ واش عاقوا بيهم؟ واش اللعيبات عاد باش قالوا لك راه غير shooting، راه مشينا غير نديروا التصاور، نديروا فيديوهات تقن. المهم، هذه نهاية الفيديو الدراري، كان معكم حضري. المهم، اي واحد بغيتو ندوزو عاوتاني في الحلقة الجاية في ديال المشاهير المغرب، حطوا لي في كومونتيرات، كتبوا لي السميات اللي بغيتو ان شاء الله.